آخر الملتحقين بركب فئة الهاتشباك المتوسط الحجم من الجيل الجديد. الجيل السادس والجديد بالكامل من أوبل أسترا، والذي يتم إنتاجه بمصانع روسيلسهايم بألمانيا، يأتي لأول مرة بمنصة بناء مجموعة ستيلانتيس الفرنسية عوض منصة جنرال موتورز. مرحبا بك على قناة حس السيارات، وفي مراجعة كاملة ومفصلة لسيارة أوبل أسترا L 2022. سنقوم باستعراض طرازات مختلفة مع تجربة قيادة لكل من علبة الغيارات اليدوية والأوتوماتيكية. الإضاءة الأمامية تأتي قياسية بال LED مع تقنية ماتريكس LED انتيليلاكس من أوبل بشكل اختياري، وتصميم حاد للإضاءة النهارية. من بين اللمسات المميزة لهذه السيارة هو وجود مضخات مياه تنظيف الزجاج الأمامي بشكل مدمج مع الماسحات، وهو تصميم عملي وأكثر كفاءة. مراجعتنا لهذا اليوم لن تكون محصورة على استعراض سيارة أوبل أسترا الجديدة فقط، بل ستساعدنا على الإجابة على سؤال يطرحه الكثيرون حول إمكانية منافستها لفولكسفاجن جولف 8. أدعوكم لمشاهدة المراجعة كاملة للتعرف على الإجابة. طول السيارة هو 4 مترات فاصلة 37 سنتيمترا، فهي تحافظ على نفس أبعاد الجيل السابق. كونها الأصغر ضمن فئة الهاتشباك المتوسط الحجم، فهذا يعني منحها قيادة رياضية فريدة من نوعها، لكن هذا لا يخدمها من ناحية المساحة الداخلية، خصوصا في الخلف. أعتقد أن عشاق علامة أوبل قد يتعرفون على هذا الجزء، فهو مأخوذ من طراز أوبل كاديت دي، والذي تحول في وقت لاحق ليحمل تسمية أسترا. التصميم الجانبي للسيارة انسيابي ورياضي جدا، لكن ما يعيبه بعض الشيء هو إطار النوافذ الذي يأتي ببلاستيك مطاطي رخيص الملمس. قياس العجلات يبدأ من 16 وصولا إلى 18 بوصة، كما هو الحال في هذا النموذج. يمكن الاختيار بين تصاميم وأشكال أخرى للعجلات، كهذا اللون الأسود الذي سيكون متوفرا في نسخ GS لاين فقط للحصول على الطابع الرياضي، إضافة إلى هذا التصميم الجديد مع الخطوط باللون الأحمر أو بدونها كما ترون. الإيحاءات باللون الأسود والتي تميز نسخة GS لاين تمتد لشعار السيارة وكتابة أسترا في الخلف، وتصميم المصابيح الخلفية الرقيق والحاد أيضا يزيد من بساطة شكل السيارة عموما. لا نجد أي عوادم هنا في الخلف، رغم أنني أفضل وجودها بشكل بارز، لكن إخفاءها أفضل من وضعها بشكل مزيف. إضاءة الفرملة الخلفية الإضافية تأتي بتصميم عمودي وغير معتاد، ويذكرني تصميمه بسيارة الفورمولا 1 بعض الشيء. مصابيح الانعطاف مدمجة مع الإضاءة النهارية هنا في الأمام، أما في الخلف فهي لا تبدو استعراضية وتشغل مساحة صغيرة جدا. يبدو أنني وجدت وظيفة أخرى لزميلي، فإضافة إلى مهنته كمصور، فهو يساعدني على التنقل بين الغيارات عندما أريد شرب الماء مثلا. هنا نرى نموذجا باللون الذهبي، وهو نفس اللون الذي أطلق به أول طراز من أوبل أسترا سنة 1994. هذه السيارة تبدو رياضية كيفما كان اللون الذي ستختاره. سيتم توفير الأسترا بنسخة البريك بتسمية سبورت تورر، ونجدها هنا بهذا اللون الأزرق، وهو اللون المفضل بالنسبة لي على جميع السيارات. قد يكون شكل المفتاح هنا اعتياديا لمن يمتلكون سيارة بيجو. صوت إغلاق الباب من جهة أخرى لا يزال بنفس جودة السيارات الألمانية. ملمس ناعم هنا في الجزء العلوي لداخلية الباب، كما نجد العديد من المواد المستعملة هنا، فقد قمت بتعداد حوالي 7 مواد مختلفة بين الجلد المقلد، الكروم أو البلاستيك اللامع، إضافة إلى وجود بلاستيك صلب هنا في هذا الجزء. شكل الشاشات الذي نراه هنا هو الذي يتوفر بشكل قياسي بتسمية بيور بانل في المواصفات الأدنى، بحيث يأتي بإطار عريض جدا. أما في المواصفات الأعلى فتحصل على قطعة زجاج هائلة أو ما يسمى ببيور بانل برو. تصميم إضاءة الفرملة العمودية في الخلف نجده أيضا في الجزء السفلي للمقود، وهو تصميم مميز حقا. أوبل حافظت على أزرار يدوية هنا على المقود، وهذا ما أفضله شخصيا. تصاميم متنوعة للمقاعد مع توفير خيارات متعددة في المواد المستعملة كالجلد أو النسيج القماشي أو حتى ألياف الكربون. وضعية الجلوس ممتازة جدا، ولم أكن أتوقع أن تكون بهذه الراحة، كون هذه سيارة هاتشباك والتي تأتي في العادة بوضعية جلوس رياضية.
مساحة رأس مثالية. ومن بين الأشياء التي قامت عن طريقها أوبل بخفض تكاليف الإنتاج هو آلية ضبط وضعية المقود، فهي ليست بنفس إحساس العديد من السيارات المنافسة. لكن هذا لا يزعجني كثيرا، لأنها خاصية لن أستعملها بشكل متكرر. ما أجده غريبا وطريفا في نفس الوقت هو التحكم في منافذ التهوئة، فهي مدمجة بشكل مثالي مع وحدة الشاشات واستعمالها سهل وعملي. نظرة عامة على المقصورة الأمامية لأوبل أسترا الجديدة، وهنا نجد لوحة بيور بانل التي تأتي في المواصفات الأدنى مع شاشتين بقياس 10 بوصات. ملمس ناعم هنا مع بعض الإيحاءات باللون الأحمر في طراز GS لاين. نظام المعلومات والترفيه، ورغم أنه يضم جميع أنظمة السيارة إلا أنك لا تزال تحصل على أزرار يدوية سواء للوصول السريع أو للتحكم في المكيف وتدفئة المقاعد والمقود. مقبض التحكم في مستوى الصوت تم وضعه في مكان عملي، وإحساس الأزرار اليدوية بجودة عالية. هذه التفاصيل الصغيرة تجعل أوبل أسترا الجديدة متفوقة حتى الآن على فولكسفاجن جولف 8. فإلى جانب غياب الأزرار اليدوية وضروري استعمال الشاشة اللمسية لأبسط الوظائف، فتجاوب وسرعة النظام المدمج فيها يعاني من الكثير من المشاكل، على عكس ما اختبرته هنا. فرغم أن جودة العرض هنا لا تبدو الأفضل، إلا أن النظام يتجاوب بشكل جيد ولا تحس بأنه بطيء. الانتقال إلى خاصية أبل بلاي يتم بسرعة، وهي تظهر بشكل أنيق على هذه الشاشة. وعند اختبار جودة النظام الصوتي فيبدو أن النظام العادي من أوبل يبدو مقبولا. كاميرا العرض الخلفية تظهر بدقة عالية مع عرض 360 درجة. إمكانية اختيار لوحة بيور بانل برو التي تأتي دون إطارات للشاشة في الطرازات الأعلى قد يميل في مصلحة الأسترا، فاللوحة التي نجدها حتى في المواصفات الأعلى من جولف 8 تأتي مع إطارات شاشات بارزة جدا، كما أنك تحس بملمس الشاشة العالية الجودة هنا مع طبقة الزجاج التي تغطي الشاشة، وهذا جيد أيضا. شاشة العدادات الرقمية على لوحة بيور بانل برو تمكن من إظهار الخصائص الضرورية مع عرض نظام الملاحة المدمج وليس نظام الملاحة من أبل كار بلاي. يمكن إضافة شاشة العرض الافتراضية العلوية بشكل اختياري، والتحكم في وضعيتها يتم بنفس مقبض التحكم في زاوية المرايا الجانبية. سأستعرض لكم الفرق بين لوحة بيور بانل القياسية ولوحة بيور بانل برو والتي تأتي دون إطارات. فإلى جانب إطار الشاشة العريض والأقل جمالية، فهي مدعمة بقطعة بلاستيكية من الخلف، بحيث أنها لا تحتاج لحماية أكثر كما سنجد في اللوحة الزجاجية. أما لوحة بيور بانل برو بدون إطار مع طبقة الزجاج فهي أكثر جاذبية وفي نفس الوقت أكثر عرضة للتلف، ولهذا السبب فهي تأتي مدعومة بقطعة من المغنيسيوم في الخلف لزيادة صلابتها ومقاومتها للحرارة. في الطرازات التي تأتي بعلبة الغيارات اليدوية تم وضع هذا الغطاء في هذا الجزء لتغطية منافذ USB ولوحة الشحن الاستقرائي للهواتف الذكية. مقبض تغيير السرعات يشغل مساحة كبيرة من المقصورة الوسطية هنا. حاملة الأكواب متكيفة إلى جانب زر ركن السيارة مع مسند الذراع الذي يفتح بنفس شكل سيارة مرسيدس، وهذا جميل حقا. هذا هو شكل المقصورة الوسطية عند اختيار علبة الغيارات الأوتوماتيكية. مقبض علبة التروس بتصميم عصري وأنيق مع زر تغيير أنماط القيادة، والذي نجده بنفس الشكل في سيارات بيجو والدي اس. أما حاملات الأكواب هنا فيمكن إخفاؤها عن طريق هذا الغطاء. كما أشرت في بداية المراجعة، فقصر طول هذه السيارة الذي يمنحها قيادة رياضية فريدة من نوعها لا يخدمها من ناحية مساحة الجلوس هنا في الخلف، إضافة إلى أن المقاعد الأمامية سميكة جدا. بالنسبة لشخص مثلي بطول 1.86 سنتيمترا، فمن الصعب إيجاد وضعية جلوس ملائمة هنا في الخلف، لكن مساحة الرأس تبدو مثالية. زاوية الجلوس جيدة رغم كل ذلك، وأسطح المقاعد مريحة ورطبة أيضا. منافذ تهوية إضافية إلى جانب منفذ USB مع مسند ذراع قابل للطي، يضم حاملات أكواب ومساحة تخزين صغيرة.
قد أجد العديد من القطع من سيارة بيجو في الداخل، لكن طريقة فتح صندوق الأمتعة هي نفسها من سيارة غولف بكل تأكيد. مساحة صندوق الأمتعة تأتي بحوالي 420 لترا وبحوالي 1340 لترا عند طي المقاعد الخلفية. عرض المساحة يصل لمتر كامل، العمق بحوالي 70 سنتيمترا، وبالتالي فقد لا تكون الأفضل من هذه الناحية أيضا بين باقي المنافسات. عند اختيار نسخ محركات الديزل أو البترول فهي تتوفر على مساحة إضافية هنا في الأسفل، ويمكن الاستفادة منها عن طريق تثبيت هذا الغطاء بهذا الشكل. أما نسخ الهايبريد القابل للشحن فهي تحصل على مساحة أقل في الأسفل. طي المقاعد الخلفية يتم من داخل السيارة، آنذاك تحصل على عمق مساحة يصل لمتر ونصف. كما ترون فهذا هو شكل صندوق الأمتعة في نسخ الهايبريد القابل للشحن. تأتي بمساحة أقل تحت الغطاء السفلي مع حقيبة كبيرة لتخزين كابلات الشحن. ننتقل الآن للحديث عن المحركات المتوفرة في الجيل الجديد من أوبل أسترا. هنا نجد طبقة إضافية من مواد عزل ضوضاء المحرك، وهذا جيد حقا. وما أثار انتباهي أيضا هو وجود هذه القطعة لتبريد إضاءة ماتريكس LED أنتي-ليلاكس، فهي تقنية تولد حرارة عالية على ما يبدو. يمكن الحصول على محرك 1.5 لتر ديزل بشاحن توربيني ويولد قوة 130 حصانا، أو محرك 1.2 لتر توربو بترول ثلاثي الأسطوانات بقوة 110 أو 130 حصانا كما هو الحال هنا. يمكن الحصول عليه مع علبة غيارات أوتوماتيكية بشكل اختياري. كما نجد محرك 1.6 لتر مع الهايبريد القابل للشحن وبطارية توفر مدى يصل ل50 كيلومترا بقوة 180 أو 225 حصانا. نصل لتجربة القيادة على متن أوبل أسترا إل بمحرك 3 سلندر، محرك صغير الحجم لكنه مميز حقا، وفوجئت كثيرا بأدائه، إضافة لصوته المميز والأفضل في الكثير من الأحيان من صوت محركات ال4 سلندر. رغم أن طراز GS لاين المتوفر لحد اللحظة يحصل على المظهر الرياضي فقط، إلا أن إحساس القيادة شبيه بما قد تحصل عليه من طراز GS الرياضي بالكامل، على الأقل من ناحية نظام التعليق الديناميكي وشخصية هذا المحرك التي تدعوك لقيادته بشكل رياضي على الدوام. قامت أوبل بزيادة صلابة هيكل السيارة بنسبة 15% مقارنة مع الطراز السابق، وكشخص يقود السيارة الألمانية باستمرار أحسست وكأنها لا تزال محافظة على جودة وإحساس السيارات الألمانية، رغم أنها تنضوي الآن تحت لواء مجموعة ستيلانتيس الفرنسية. إلا أن شركة أوبل حريصة على الحفاظ على اللمسة الألمانية لهذه السيارة، وأؤكد لكم أنها نجحت في ذلك. فوجئت أيضا باستهلاكية الوقود مع هذا المحرك، فقد حصلت على حوالي 5 لترات ونصف لكل 100 كيلومتر على الطريق السريع، ما أعتبره رقما ممتازا مقارنة مع باقي المحركات بنفس القوة. فمع الشاحن التوربيني فحتى عند الانطلاق بالغيار الثالث من سرعة متدنية فعزم الدوران متوفر دائما. سأقوم الآن بتسارع من 40 إلى 120 كيلومتر في الساعة من الغيار الثاني. وصلنا لسرعة 120 كيلومتر في الساعة. قد تكون أرقام التسارع عادية، لكن إحساس القيادة يجعلك تحس وكأنها سيارة سريعة ورياضية بسبب كفاءة التوربو وصوت محرك ال3 أسطوانات. عزل ضوضاء مثالي الآن على سرعة 120 كيلومتر في الساعة، وهي السرعة المحددة هنا على الطريق السريع بالبرتغال. من بين الأنظمة المتوفرة للمساعدة على القيادة نجد نظام المحافظة على المسار، فكما ترون فهو يعمل بشكل لا بأس به، ومن الضروري البقاء متيقظا ومتنبها عند تفعيله في جميع السيارات. انتقلت الآن لطراز الهايبريد القابل للشحن، وسأقوم بتسارع آخر من 20 كيلومتر في الساعة. وصلت لسرعة 80 كيلومتر في الساعة، وكان هذا تسارعا لا بأس به. كانطباع أولي فإحساس القيادة غير مختلف كثيرا مقارنة مع نسخة 3 سلندر، فرغم الوزن الإضافي للبطارية إلا أن القوة الحصانية الإضافية لا تجعلك تحس بذلك.
قد تكون أكثر رشاقة نظرا لعزم الدوران الآني من المحرك الكهربائي، وتحس بأن الأداء بشكل عام أفضل مع سعة المحرك الأكبر. إلا أن نسخة 3 أسطوانات مع غياب المحرك الكهربائي هي التي تمدك بإحساس القيادة الرياضي، خصوصا مع علبة الغيارات اليدوية. وضع الهايبريد يبدو لي أكثر مناسبة لقيادة هذه السيارة، والمدى الفعلي الذي حصلت عليه عند تجربتنا لها هو 40 كيلومترا، وهذا ممتاز حقا. فهي تبدو كسيارة كهربائية بالكامل، وتستمتع بقيادتها الصامتة وسط المدينة، إضافة إلى الاستفادة من الامتيازات الضريبية مع نظام الهايبريد القابل للشحن. يبدأ سعر أوبل أسترا بحوالي 22,000 يورو، وقد يكون هذا عاملا حاسما في الاختيار بينها وبين منافستها غولف 8. كما اكتشفنا أثناء مراجعتنا لهذه السيارة بعض الحيل لخفض تكاليف إنتاجها، لكنها لم تكن مزعجة جدا من ناحية التصميم الداخلي والخارجي، فاختياري ينصب لمصلحة أوبل أسترا من دون تردد. فمع بداية ظهور الجيل الجديد من غولف ظهرت معه الكثير من الأشياء المثيرة للجدل، عكس أوبل أسترا التي قد تكون ناجحة بسبب بساطتها وحفاظها على لمستها الألمانية. أدعوكم للمقارنة بأنفسكم مع غولف 8 بمشاهدة مراجعتها الكاملة، أو بمقارنتها مع شقيقتها بيجو 308، ولا تنسوا الاستمرار في دعم القناة، وأراكم في مراجعة قادمة بإذن الله.